هذه الخريطة الملونة تظهر ذروة انتشار المسلمين في الولايات المتحدة. 10 ولايات أمريكية تضم أكثر من 80% من المسلمين، ومن أبرزها نيويورك، كاليفورنيا، ميشيغان، إلينوي، نيوجيرسي وتكساس. وبحسب مجلس العلاقات الأمريكية الإسلامية، يختار المسلمون المناطق الحضرية والولايات ذات التنوع الثقافي الكبير بحثاً عن فرص أفضل للعمل والتعليم والحرية الدينية. لكن كيف وصل المسلمون إلى هذه البلاد؟ المسلمون دخلوا الأمريكيتين منذ بداية القرن الرابع عشر بحسب بعض المصادر التاريخية، وشكلوا نحو 15% من الأفارقة الذين نقلهم الإسبان قسراً إلى أمريكا الشمالية بين عامي 1878 و 1924. وصلت دفعة كبيرة من مسلمي الشرق الأوسط وخاصة من سوريا ولبنان، وكانت شركة فورد من أوائل الشركات الكبرى التي استعانت بالمسلمين والأفارقة. موجة ثانية وصلت بعد إعلان تأسيس إسرائيل عام 1948 والحروب المتلاحقة التي اشتعلت في الشرق الأوسط. ويتراوح عدد المسلمين اليوم بين 4 ملايين إلى 7 ملايين. من المتوقع أن يصبح الإسلام قريباً ثاني أكبر ديانة في أمريكا بعد المسيحية. ومع أن نسبة المسلمين من سكان أمريكا لا تصل إلى 2% وفق أعلى التقديرات، فإن تأثيرهم السياسي قد يكون واضحاً في البلاد، لا سيما في الولايات المتأرجحة بين الحزبين مثل ميشيغان. فنسبة التصويت في الانتخابات بين المسلمين تصل إلى 71%، وهي أعلى من المعدل الأمريكي العام للتصويت. وتشير الأرقام إلى أن الناخب المسلم يتجنب التحزب والتأييد المطلق لتيار واحد في الولايات المتحدة، بل يسعى دائماً لأن يكون صوته في خدمة القضايا والقيم التي يتبناها. في انتخابات عام 2000 مثلاً، حصد الجمهوري جورج بوش الابن أصوات 72% من المسلمين، وذلك لأنه كان حريصاً على لقاء قادة الجاليات الإسلامية والعربية، ولأن منافسه الديمقراطي حينها آل غور كان من أشد داعمي إسرائيل ويعد بتقديم تنازلات تاريخية للاحتلال. بعد رد فعل بوش على أحداث 11 من سبتمبر التي دفع ثمنها الأكبر مسلمو أمريكا، خسر بوش وحزبه الجمهوري هذه الورقة. 93% من المسلمين صوتوا في انتخابات 2004 للمرشح الديمقراطي جون كيري. في انتخابات 2020 يقال إن للمسلمين مساهمة كبيرة في فوز جو بايدن بالانتخابات. تعالوا نرى تأثير المسلمين في الولايات المتأرجحة التي تقرر عادة من سيكون الرئيس. في ولاية جورجيا صوت 61 ألف مسلم وفاز بايدن بفارق 12 ألف صوت فقط. في بنسلفانيا فاز بفارق 81 ألف صوت، علماً أن عدد المصوتين المسلمين 125 ألفاً. وفي ميشيغان التي صوت فيها 206 ألاف أمريكي مسلم أو من أصول عربية في 2020، كان نصيب بايدن نحو 155 ألف صوت. ثمة نقاط يتفق عليها المسلمون والجمهوريون مثل قضايا الإجهاض والحفاظ على قيم الأسرة. ويظهر أحد الاستطلاعات أن 21% من المسلمين الأمريكيين يعدون أنفسهم محافظين اجتماعياً، لكن نقاط الخلاف أكبر بكثير، أبرزها الدفاع عن حقوق الأقليات ومناهضة العنصرية والسياسة الخارجية تجاه الشرق الأوسط. وهنا نتحدث عن ورقة فريدة من نوعها في هذه الانتخابات. غزة ستكون الورقة الانتخابية الأولى التي تحدد قرار 66% من الناخبين المسلمين في انتخابات 2024 وفق دراسة مشتركة ل3 من كبار مراكز الأبحاث في الولايات المتحدة، بينها معهد السياسات الاجتماعية والتفاهم ISPU.
منذ 7 أكتوبر 2023 تتفق معظم الاستطلاعات على نقمة المسلمين من إدارة بايدن والديمقراطيين عموماً بسبب موقفه الداعم لإسرائيل في حربها المستمرة على غزة. على الجانب الآخر لم يقدم الجمهوريون وترامب موقفاً أكثر طمأنة من حرب غزة، إذ يرى ترامب أن سياسة بايدن الضعيفة هي سبب هجوم حماس في 7 أكتوبر، ويعلن دعمه لاستمرار الحرب على غزة في تماه لا محدود مع موقف نتنياهو. ومع تصاعد غضب الأقلية الإسلامية من سياسة الحزبين، يبقى السؤال: من سيكون الرئيس الأكثر إقناعاً للأقلية المسلمة؟ وهل تتحول أصوات المسلمين في 2024 إلى ورقة حاسمة في اختيار الرئيس القادم؟ In November we will win. We will win. We will win and we will win and we will win. Thank you. Thank you very much.